السلام عليكم، نتمنى تكونوا بخير نتوما تشوفوا في la vidéo تاعي. اليوم جيتكم بتحليه لعشاق مذاق القهوة والشوكولا ضمن سلسلة وصفات الرمضانيه. هذه الوصفة الاولى تاع التحلية اللي غادي نديرها لكم، وصفه بسيطة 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 وما فيهاش مكونات بزاف. تبعوا معايا الوصفة وان شاء الله تعجبكم. شنو نسحقوا في الوصفة تاعنا؟ نسحقوا نص سيو تاع حليب. غادي نعطيكم مقادير تاع كمية صغيرة تقطع لكم ثلاثة تاع les verrines يكونوا شوية كبار، وانتم على حساب شحال نتوما في العائلة تبغوا تكبروا ضاعفوا المقادير وديروا يوطر تاع حليب. انا عطيتكم كمية صغيرة فيها نص يوطر تاع حليب. في نص يوطر تاع حليب غادي ندير 5 مغارف كبار تاع سكر. غادي تجيكم بلي 5 مغارف كبار بزاف، لاخاطش غادي نديرو فيها قهوة سريعة الذوبان، ونعرفوا بلي ال goût تاع القهوة يجي مر، واللي يبغي هذيك ال goût تاع المرورية قادر ينقص السكر. شوفوا، دائما نقول لكم ذوقوا وتعرفوا. انا نعطيكم العبر اللي يساعدني انا على حسب الذوق تاعي انا، بصح الطياب يبقى اذواق. قادر نتوما 5 مغارف يجوكم ناقص حلاوة تزيدوا، قادر يجوكم بزاف حلاوه، واه بزاف حلاوة ناقص حلاوه. المهم نتوما تلعبوا بالمقدار تاع السكر كما تبغوا. نولوا الوصفه. في نص يوطرو تاع حليب درت 5 مغارف كبار تاع سكر مع 2 مغارف كبار تاع النشاء ولا مايزينا، ونزيدو عليهم 2 مغارف تاع قهوة سريعة الذوبان، اي نوع تاع قهوه. هذيك القهوة العادية اللي نطيبوها بالماء ما تنفعش في هذه الوصفه. قهوة سريعة الذوبان هذيك اللي تجي واجدة ونديروها direct في الحليب. نخلطوا كل شيء، المكونات تاعنا بارد في بارد قبل ما نديروهم فوق النار، باش هذيك la maïzena تاعنا تذوب لنا في الحليب وما تتكتلناش من مور اللي نديروها فوق النار. ومن مور اللي نديروها فوق النار نواصلوا هذاك الخلطة تاعنا باش هذيك la maïzena ما ترصالناش تحتها في la casserole تاعنا وتنحرق لنا. نحركوها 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 حتى اللي يتقال لنا الخليط ونشوفوه يدير من فوقها هكا فقاعات. من مور اللي توجد التحلية تاعنا وتتقال لنا نقلعوها من فوق النار ونزيدو عليها مغرف كبيرة تاع دهان وعلى راس المغرف تاع la vanille، ونزيدو عليها مقدار تاع 5 حبات تاع شوكولا سوداء، اي نوع تاع شوكولا يكون عندكم. ما بغيتش نعطيكم بالميزان باش ما نصعبهاش عليكم. 5 حبات تاع شوكولا زيدوهم على الخليط، وإلا ضاعفتوا المقادير ودرتوا يوطرو تاع حليب ديروا 10 حبات شوكولا. انا الشوكولا العادية ما كانت متوفرة عندي، درت غير هاد النوع تاع الشوكولا اللي كان عندي. خلطوا bien هذاك الدهان وهذيك الشوكولا la vanille وكبوا الخليط تاعكم في les verrines، والتزيين اختياري. تبغوا ترابو فوقهم شوكولا، تبغوا ديروا هذوك les pépites، تبغوا ديروا لهم crème fraîche، تبغوا ديروا لهم crème chantilly، كل واحد وكيبغي ويبقوا اذواق. نتمنى التحلية تاع اليوم ان شاء الله تكون عجبتكم، ولا راكم باغيين مزيد من الوصفات ومزيد من التحليات ما عليا غير نقول لكم خلوا لي j'aime، commentaire شباب كيما كيفكم. نتلاقوا في فيديو واحد اخر ان شاء الله مع recette واحدة اخرى، astuce واحدة اخرى. تهلاو لي في روحكم بزاف بزاف بزاف. سلام.